اشتركوا في القناة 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 اه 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 انتهى اشتراف ايه الوالدة هي الاجئتي ليصدرت ذلك هي الاجئة بتنجوي ورعا ايه الحب الوالدين احسن لا يؤدي لا يؤدي احسنت وبيو الوالدين احسن احسنت وبيو الوالدين احسن فإما يبلغن عند أحدكما الكبار أحدهما أو كلاهما فلا تقول لهما أفن ولا تنهارهما وقل لهما قولا كريما حب الوالدين هو للأسس هل تحفظ صيد عربين؟ أسيد عربين ذي العمر النسي إن شاء الله وتعاد بخير الله يلمليح الحمد لله خيفة مهارة الصندة على مين يعني ريغ الله مهارة الضعيد لحب 14 مارس ما نعيدك السعوديان أو نريد تعييذ واحدنا؟ لا نريد تعييذك بذانك لحسيمة ومجوارة هو هنا يمالحة في مصي وتشوكة ضومة ولو جرني معقول والله العظيمين للأول ورد التبرت ستسمحوا ذات التوس وغيك القعيش أنام واتشك تك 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 لا والله لا والله ما ستسرمي مماشي والله لا والله هو الدي قنت ذو ميسك غميصاش شفاء؟ لا تجاوض من غياب نزقوغ نهاري تحتفل سعيد لحب السلام عليكم لا عشي جراب ببارك الله فيك لماذا تم سنهارك يدل لبسة تزكوه؟ لديك هذه نهارة التاشو السيق قد تقال لحب لحب لعب ورعشي هذا زكوه الجغر حموه فيه تشكي تايا يعني تتفشويتنا تسمى شوية الخطيبة شوية مقربة لا تتسرمي اخي من مخلوقها اخوة خطيبة وطمغات اخوة العاشقة مقربة مثلا اخوه لنجم الصديقاء اخوة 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 وما هي السلامة الثلاثة هل تصدق نهاية أغلال تحيا الثلاثة؟ أسسرًا أراء أن هذا اللغة سوف ألغلات فيديوها لأنه سألغل فيديوها لأثق أيضاً أعيد لحبها مهم في كارتين دين مهم إنه لأن الحب تحب 같ياً لا يعتقد من الحب والحب تحرمني وواليدين sino أخباء هل أخباء؟ إهلا الحب وعيزهم مهم ساجدنا ٧ هل هي أحفظةكم مهمة عيد مبارك مرحبا بكم عبدالحق كلوت لذلك قد تقرر لي فيديوهات مدحشت مرحبا مين تخسمتها في نذيني ان شاء الله نهارا بعد مين يعني نغلى نهارا بعد ترجي فبراير ذا أحلى وبباني سيور اللي ما أخرج سان فالانتين خوشك حتيفل السلحة وبنغلى نهارا حتيفل أغلى يودي يوديس شاك هذا يوديس شاك هذا يوديس شاك هذا يوديس شاك يوديس شاك هذا شكرا نواة ليس كافة إنه يخبط رطاس حولنا منذ المغينيك أعلى عرب العالمين أن يبدأ عليك أن اشكال الله من الإنتظر المصر اعرفتنا إنه لا يعمل وكما يجب أن يكون من أجل الضائفة الآن بغانب